يا خو قول لي وشنو هي اكثر عفسه تخاف منها؟ قرلو يا اخو، شوف قرلو نطيح. كيفاش؟ القرلو العزاز. اه يا OK، صحيت خو. قول لي وشنو هي اكثر عفسه تخاف منها؟ تخاف مرتين. D'accord. يا خو قول لي وشنو هي اكثر عفسه تخاف منها؟ حاجة عاليه. خاف العلالي. هيا d'accord. وانت حبيبي الغالي، وشنو هي اكثر عفسه تخاف منها؟ زعما كيفاش؟ العفسة عندك فوبيا. فوبيا منها يا اخو. انا والله غير صاحبي فوبيا، سما انتيك معاه ما normal نضل يطلع معاه les lives وكذا، انتيك معاه يا. بصح وشنو هي العفسة اللي تخاف منها؟ عفسه تخاف منها بزاف. عرفت نخاف منها كي يكون واحد خدامي ورافد cafard صغير، cafard. قرلو. هكذا، قرلو هو cafard رافدو في يده، نقدر نهرب نجري منه تيلي ملي سير في الدوكا سيتشو رفد كاش cafard مخلوفي نعطيها direct، قسما بلا ما نريح والو، دقيقة ما نريحهاش. تسمى القرلو هي اكثر عفسه تخاف منها. 700 واحد فيه رافدين قنطار ما نخافش منهم، قرلو هكذا شايف، لا اله الا الله، ما حد راسه. D'accord، صحيح. وانت الغالي قول لي وشنو هي اكثر عفسه تخاف منها؟ Stop. كيفاش؟ Stop، انا كي ندير stop ويحبس لي واحد نتوسوس له، هذه فوبيا، ما كاينش فوبيا أكبر من هذه. والله ورا صاحبي. آي آي آي. منا وطريق طويله، هذه فوبيا وحدها. يا d'accord. وانت حبيبي الغالي قول لي اكثر حاجة تخاف منها؟ الطبة. تخاف طوانب؟ ماشي نخاف، نعيفها ونخافها، ما نحبش ندنا حتى لو كانت ميتة ما ندناش ليها. ماكش بنت لي اللهجة تاعك شوية différente. من وين انت حبيبي الغالي؟ فلسطين انا. الله يبارك، تحياتنا لفلسطين. الله نموتوا عليكم. صحيح. Peace and love، peace and love. ان شاء الله فلسطين حره مستقلة. العزيز الغالي، شكرا جزيلا. يا اخو قول لي وشنو هي اكثر عفسه تخاف منها؟ يا اخو كاين اللي ما يخاف من الكلب، خاف من الكلب يا صاحبي. الكلب يا صاحبي اختار ضربني معضه منا يا اخو. وين عضك وين؟ لا قبضني منا يا اخو، مازال نتفكرها لدوك يا. خلالك marque. لا خلاها يا، معليش في اخر. نحالك morceau. واقع. المهم يكون كلب انا يكون هكذا وانا هكذا صاحبي. D'accord، صحيت خو، تعال يا اخو قول لي وشنو هي اكثر عفسه تخاف منها؟ بيبي تعبان. D'accord، صحيت. يا اخو قول لي وشنو هي اكثر عفسه تخاف منها يا؟ عندي la phobie من العلالية. تخاف المرتفعات. مرتفعات بزاف نخافهم. يا d'accord، صحيت حبيبي، تعال.